هلا، شلونكم؟ مساء الخير. اليوم اني الغدا مالتي shrimp crispy. هذا المطعم تعرفون اني الاحب. بعد شنو وصيت؟ هذا اكل صحي. هذا السناب مالتي، ما احب chicken or fish، no. رجعنا لكم ومقطع جديد من PUBG Mobile. مقطعنا اليوم شرح مهمات الاسبوع الرابع، season 18. ما نطول بالمقدمة، خلونا نروح للشرح. قبل أن ندخل للشرح، لا تنسونا من ال like والاشتراك، دعمكم نستمر. يلا نجي هنا، اسبوع الرابع، ال season 18. اول مهمة عندنا التقط كوكتيل مولوتوف خلال 16 من المباريات. كل احنا نعرف المولوتوف لازم نلتقطه خلال 16 مباريات الوضع كلاسيكي، يعني اي وضع بالوضع كلاسيكي، ما محددنا بخريطة. مهمة الثانية، امنح 16 من الاعجاب لاعضاء الفريق، يعني من نخلص game راح نعطي اعجاب لاعضاء الفريق، ينحسب لنا. المهمة اللي بعدها ومتكررة عندنا كل أسبوع هي أمض من الدقائق في المباريات. المهمة اللي بعدها يقول تعزيز الصديق، اقتل 5 من الأعداء باستخدام بنادق القنص اليدوية في أرنجل. هنا محدد لنا لازم بخريطة أرنجل تقتل 5 من الأعداء بنادق القنص اليدوية. القنص اليدوية كل احنا نعرفها هي الأوم وال M20 والكار والمونسين، هاي هي البنادق القنص اليدوية. المهمة اللي بعدها مكافأة الصديق الإضافية، تحرك لمسافة أكثر من 7000 من الأمتار أثناء تشغيل أي مركبة مع وجود زملاء الفريق بداخلها في الوضع الكلاسيكي. يعني لازم تنزل game وياك squad، تصعدون بالسيارة وراح تفترون بيها، تخلصون المهمة. المهمة اللي بعدها تعزيز الفريق، يعني أي واحد من ال squad مالك يكملها راح يكمل عندك. اقضى على اللاعبين باستخدام مقلاة لعدد 3 من المرات ضمن فريق في الوضع الكلاسيكي. يعني تنوك اللاعب وراح تكتله بطاوة، راح تنحسب لك المهمة وتخلص يمك. المهمة اللي بعدها احصل على 50 من نقاط المساهمة اثناء فعالية معركة العشائر. راح نتفاعل عندنا فعالية معركة العشائر ونلعب، راح نحصل على النقاط وتكمل يمنا المهمة. المهمة اللي بعدها اقتل 2 من الأعداء باستخدام S686 في الوضع الكلاسيكي. هنا المهمة هاي ال shotgun أم الطلقتين، والله خلينا نشوف هي ال shotgun أم الطلقتين لو أنا غلطان. تمام، هنا لا، هاي القنص بنادق صيد، هاي نقتل بيها عدوين وراح تكمل يمنا المهمة. نرجع للمهمات. يقول التقط صدرية عسكرية مستوى 3 خلال 12 من المباريات في الوضع الكلاسيكي. لازم ننزل 12 مبارية ونلقى بيهن درع 3، راح يكمل يمنا المهمة. عندنا المهمة اللي بعدها استخدم مجموعة طبية 5 من المرات في الوضع الكلاسيكي. المجموعة الطبية هاي اللابتوب احنا نسميها، نستخدمها وتكمل يمنا المهمة. هنا اكمل 12 من المباريات في اي وضع، يعني وين ما تريد تلعب، مستودع، كلاسيك، اي لعبة تريد تلعب 12 مرة راح تلعب وتكمل يمك المهمة. المهمة اللي بعدها ارسل هدايا المساحة الى 8 من الاصدقاء المختلفين. هاي المهمة نكملها هنا بالفيديو حتى نشوفها هي صحيح ولا غلط. ندخل هنا نعطي مساحة، تعال هيك، هاي دجاجة، هاي دجاجة، روح نجي اللي بعده، لا هاي هنا بيبي، نجي هنا. نطي دجاجة، تعال هاي دجاجة، تعال هاي دجاجة، روح تعال اللي بعده، هاي دجاجة، يلا روح تعال اللي بعده، هاي دجاجة، تعال هاي دجاجة، يلا روح. هاي 4 صار يمنا، 5، تعال هاي دجاجة، تعال هاي دجاجة، هاي دجاجة، يلا روح تعال اللي بعده. هذا حصل باند وهو حاطه، والله ما ادري، خلينا نشوف غيره. تعال انت ايزي، هاي صار 6، مو انا ضيعت الحساب. تعال حبيبي، تعال هيك، تعال هيك، تعال هيك، هاي تعال عزيزي، تعال هيك، تعال هيك. هاي كملت يمنا المهمة مثل ما تشوفون، يعني هاي سهلة كلش سهلة. لهنا خلص شرحنا لهذا اليوم، لا تنسونا من اللايك والاشتراك، دعمكم الأسطوري. مع السلامة.